السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله شيخنا الكريم وبارك الله فيكم. نبدأ هذه الحلقة من برنامج اللقاء مع الشخصيات العلمية في شبه القارة الهندية وفي العالم الإسلامي كذلك، ويسعدنا ويشرفنا كإدارة المتجر للكتب العربية والإسلامية أن نلتقي أو نبدأ هذه السلسلة أو هذه الحلقة بحضرتكم وفضيلتكم. فهذا اليوم نلتقي بفضيلتكم تحت عنوان كيف تكون شخصيتك العلمية. فنبدأ هذه السلسلة وهذه الحلقة وهذا اللقاء، وجزاكم الله خيرا على قبولكم لدعوتنا المتواضعة، وجزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أرحب بالإخوة الفضلاء والأعزة والأحبة الذين أحبوا أن يبدأوا هذه الحلقة العلمية، هذا المجلس العلمي، وبدأوا هذه الجلسة العلمية الأولى بعنوان كيف تكون شخصيتك العلمية. فلا بد للسائل ولمن يريد الإجابة على هذا السؤال أن يتعرف أولا على الشخصية. فالشخصية يراد بها الحقائق والأمور التي تشخص فردا ما من الأفراد، إنسانا ما من الناس. فلكل إنسان شخصيته. هنالك شخصية إنسانية نوعية تختلف عن أنواع الحيوانات، وهنالك شخصية فردية فيما بين الناس لكل فرد من الأفراد. ولا شك أن المراد في هذا العنوان بالشخصية هي الشخصية الفردية. والشخصية إنما هي السمات والصفات والملامح والبواطن والظواهر والحقائق التي يملكها الإنسان، والتي يعرف بها الإنسان، والتي تشخص الإنسان، تصف شخص الإنسان. فلا بد من إدراك الشخصية لكل إنسان، أن يدرك نفسه. ومعرفة النفس مهمة جدا، لأن من لا يعرف نفسه كما قال علماء المحققون لا يعرف ربه. فالذي يريد أن يعرف ربه ينبغي أن يعرف نفسه، لأنه عندما يريد أن يتعرف على نفسه سوف يتعرف على أن الله تبارك وتعالى مالك الكون وخالقه لم يخلقه إلا لعبادته. فعند ذلك تتحقق شخصية العبد. وقد يكون هنالك في ذهن الإنسان شخصية أخرى. ولا شك أن في العالم كان هنالك مفكرون، وكان هنالك أصحاب النظريات، وهذه النظريات التي اختلفت من بين الناس من إنكار الذات ومن إثبات الذات، من فكر الكفر أو الشرك أو غير ذلك. هناك نظريات أوروبية متعددة، ونظريات آسيوية، نظريات روسية، ونظريات صينية، ونظريات أخرى. هذه النظريات تختلف حول الشخصية نفسها.
فليست شخصية الإنسان شخصية موحدة بين الأفارقة والأوروبيين وبين الأمريكيين والأستراليين وبين الروسيين والصينيين وبين الهندوس والبوذيين مثلا وبين المسلمين وغير المسلمين، فهنالك تصورات مختلفة عن الشخصية. ولكن نحن هنا في جلستنا هذه ومع إخوتنا الأحبة وهم كلهم ما شاء الله مسلمون مؤمنون ويريدون الرقي في مدارج الكمال، فنحن نبحث عن الشخصية الإسلامية. والشخصية الإسلامية تتعين بالكتاب والسنة. والكتاب الكريم عندما ذكر الإنسان الأول أنه سيخلق وأن الله سينفخ الروح فيه، عرفه بأنه سيكون خليفة في هذه الأرض، والمراد بأنه سيكون خليفة الله تبارك وتعالى في تنفيذ أحكامه وفي تطبيق شريعته على أرضه. قال تعالى: إني جاعل في الأرض خليفة. ولكن هذه الخلافة ليست هي السلطة الحكومية فحسب، وهذه الخلافة ليست هي الولاية والأمارة فحسب، بل هذه الخلافة انبثقت، ظهرت، نتجت، خرجت من العبودية لله تبارك وتعالى. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والإنسان خلق للعبادة، وهذه العبادة تتحقق بالخلافة، والخلافة إنما هي نيابة عن الله تبارك وتعالى، وهذه النيابة ليست لمنفات، ولكنها نيابة لمن غاب، ممن لا ندركه بالأبصار وممن لا نحسه بالأحاسيس والمشاعر. فإذا الشخصية الإسلامية هي الشخصية العبودية والطاعة لله تبارك وتعالى، وفي نفس الوقت هي الشخصية المتحكمة في هذه الأرض بنظام الله عز وجل الذي أنزله على أنبيائه والرسل، إلى أن وصل هذا إلى خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. مختصرا، لا أريد أن أطيل الكلام، فهذه هي الشخصية وهي الشخصية الإسلامية. ثم بعد ذلك نأتي إلى العلمية. كيف تكون الشخصية العلمية؟ فإذا أخذنا العلم بمعناه فالعلم هو إدراك الحقيقة، بحيث تنكشف الحقيقة على نفسها ولصاحبها. فكلما كانت الحقيقة واضحة ظاهرة بينة كان العلم صحيحا ومصيبا ودقيقا. إذن لا بد أن يكون للإنسان شخصية علمية، ولا يمكن أن تحصل هذه الشخصية العلمية إلا بأن تنكشف حقائق الإنسان نفسه والكون والآفاق والفضاء وغير ذلك مما خلقه الله تبارك وتعالى، تنكشف هذه الحقائق للناس. وكيف تنكشف هذه الحقائق للناس؟ لا شك أنها انكشفت على الأنبياء والرسل بوحي الله تبارك وتعالى، وهذا ما تفطن له الإمام البخاري رحمه الله عز وجل إذ بدأ كتابه الصحيح باب بدء الوحي. كيف كان بدء الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ بدء الوحي هو كان بدء العلم، بدء تكوين الشخصية العلمية. ولقد كانت شخصية آدم الإنسان الأول تكونت شخصية علمية بتعليم الله تبارك وتعالى، حيث قال: وعلم آدم الأسماء كلها. وتعلم آدم من الله تبارك وتعالى مباشرة، ثم انتقل هذا العلم من آدم وأبناء آدم وذرية آدم إلى ذريتهم وهكذا. وفي نفس الوقت كان الله عز وجل يوحي إلى أنبيائه وإلى رسله في مختلف الفترات للتاريخ البشري والإنساني، فكانوا يتلقون العلم من الله كما تلقى نبينا الخاتم صلى الله عليه وسلم علومه ومعارفه من الله تبارك
تبارك وتعالى. هذه العلوم والمعارف قيل عنها في حديث ما من الأحاديث أن علم ما كان وما يكون أعطي النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ذلك علما من عطاء الله عز وجل. انكشف له الكون، وهذا الانكشاف للكون يدعو الله تبارك وتعالى إليه باستخدام وسائله وآلاته وأدواته وطرقه وأساليبه. ولذلك نزل الوحي الأول من الله عز وجل على نبيه بقول اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فأول ما ألقي على الإنسان يتعلق بالقراءة واستعمال القلم. ولا شك أن القراءة إنما تجذب العين واللسان، وعندما يسمع الإنسان القراءة يستعمل الأذن كذلك، وكل أولئك كان عنه مسؤولا. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ثم بعد ذلك عندما يتعلم الإنسان استعمال القلم، لأنه وسيلة إلى نقل معلومة من المعلومات إلى غيره عن طريق قرطاس أو عن طريق أي شيء، وفي هذا العصر عن طريق القلم الإلكتروني. هذا القلم الإلكتروني الذي يسجل في الجوال ويسجل في الكمبيوتر وغير ذلك هو أيضا قلم، لأن القلم ما يكتب به سواء كان قلما قديما أو كان قلما جديدا. وعلى كل حال تتكون الشخصية العلمية بانكشاف الحقائق، والحقائق لا تنكشف إلا بالفهم، والفهم لا يحصل إلا إما بالسماع أو بالقراءة، بالنظر في كتاب أو الاستماع إلى خطيب أو إلى مسجل مثلا. فعندما يجمع الإنسان عن طريق البصر وعن طريق السمع وعن طريق اللمس وعن طريق الشم وعن طريق الذوق وعن طريق يعني بالحواس الخمسة، عندما يجمع المعلومات بهذه الحواس الخمس فهذه المعلومات تجتمع في ذهن الإنسان في ما تسمى بسيلز. هذه السيلز، هذه النقاط الدقيقة التي لا ترى بالمجاهر. هذه النقاط تجمع هذه المعلومات، ثم بعد ذلك عندما يريد الإنسان أن ينقل هذه المعلومات يستعمل لسانه ويستعمل قلمه، وقد يستعمل الإشارات باليد مثلا. عندما يستعمل الإشارات المفهمة بدل أن ينطق باللسان تنتقل المعلومات. إذن هذا هو الأمر الأول، أن أي حقيقة كانت فيزيائية أو كيميائية أو فضائية أو كانت بالمجرات أو بالذرات أو بالبحار أو بالبر أو أي شيء كان، كل العلوم التي تسمى ساينسز، هذه العلوم لابد أن تنكشف على حقيقتها لتكون عند الإنسان شخصية علمية. هذا على النطاق الواسع، على نطاق الجامعات والتي تجمع بين مختلف الكليات وبين مختلف الأقسام. أما إذا حصرنا هذا الموضوع في الشريعة الإسلامية، كيف تتكون الشخصية العلمية للشريعة الإسلامية ليتفقه الإنسان فيصبح فقيها، فهذا لا بد أن يكون أولا إنسانا يملك ناصية البيان في اللغة العربية. ولا شك أنه ينشأ تدريجا حتى يصل إلى هذه الملكة البيانية، القدرة البيانية والقدرة الفهم. فعندما يتمكن من اللغة العربية لا بد أن يكون
عاكفا على كتاب الله تبارك وتعالى، مستوحيا مستلهما متدبرا مفكرا عاقلا مجتهدا مستنبطا رافيا ناقلا، بهذه المعاني كلها حتى يكون التفسير بالمأثور والتفسير بالرأي يجتمعان عنده. فهو بعد ذلك ينتقل إلى السنة المطهرة، الأحاديث النبوية يجمعها يتفقه فيها، يقارن بين الآيات القرآنية وبين الأحاديث النبوية، وينمي في نفسه ملكة الاستنباط إذا استطاع ذلك. وإذا لم يكن يستطيع ذلك يعني لا يمكن أن تكون له شخصية علمية فأمر آخر، ولكن نحن نتحدث هنا عن الشخصية العلمية، والشخصية العلمية هي الشخصية المجتهدة والشخصية المستنبطة. فلا بد أن يكون العكوف على اللغة العربية، ثم القرآن الكريم، ثم الحديث النبوي، ثم أصول التفسير مع التفسير، أصول الحديث، أصول الفقه، ثم أقوال الفقهاء الكبار الأئمة العصام، لابد أن ينظر فيها بمقارنتها بين بعض الفقهاء وبعض الفقهاء. فإذا أمضى الإنسان زمنا طويلا في هذه الدراسات المقارنة وفي هذا الجو من الفهم والدقة والاستنباط والاجتهاد، ستنشأ إن شاء الله الشخصية العلمية المرادة والمنشودة حسب كل عصر من العصور إن شاء الله تعالى. شيخنا الكريم، هناك بعض الأسئلة وصلت إلينا من المعجبين بشخصيتكم ومن تلاميذكم، فاخترنا من هذه الأسئلة بعضها. فمثلا هناك سؤال يقول: من فضلكم أرشدونا إلى بعض أمهات الكتب التي أثرت في شخصيتكم. الحقيقة أنني عندما بدأت خاصة قراءة اللغة العربية، فأعجبت أولا بكتب الأستاذ الطنطاوي رحمه الله، وثم بعد ذلك كتب الأستاذ المنفلوطي، وقرأت بعض كتب العقاد، الأستاذ العقاد أيضا. كما أنني أخذت من بداية طلبي خاصة في علم التفسير بأسلوب الأستاذ سيد قطب، وأعجبت بأسلوب محمد قطب، وقرأت كتب الغزالي أيضا. كما أنني أيضا تأثرت بعرض الأستاذ القرضاوي لمختلف القضايا الإسلامية، وتأثرت أيام كنت طالبا بكتب الأستاذ سعيد حوة الشامي رحمه الله. وهكذا كانت هذه الكتب أختار منها وأقرأها وأتابع القراءة فيها حتى أتمها، يعني ما أترك القراءة لأي كتاب من النصف أو من الربع. هكذا كان هؤلاء. ولكن فوق كل هؤلاء سماحة الشيخ أبو الحسن رحمه الله كان هو شيخي ومربي، وكذلك المؤلف الذي أعجبت به، والكاتب القدير في الأردية والعربية الذي تأثرت به من عنفوان شبابي من أول أيام الطلب. فكنت قرأت كتابه في الدعوة، في حركة الدعوة، رجال الفكر والدعوة. هذا الكتاب عندما بدأت بقراءة الجزء الأول منه تأثرت به تأثرا بالغا، بحيث أنه نشأت في نفسي من تلك الأيام نزعة المحاكاة أولئك الأئمة الأجلة، لا بد أن أقتدي بهم وأن أسير مسارهم وأنتهج منهجهم. هذا لا شك أن الأستاذ أبا الحسن، وكان جدي من قبل أمي، هو الذي زرع هذه النزعة في نفسي، لا بكتبه بل بمجالسه وبخطاباته وبأحاديثه.
وكنت أحضر مجالسه الصغيرة والكبيرة وخطاباته في دار العلوم لندوة العلماء وفي غير ندوة العلماء وخطابات العربية والأردية. فتأثرت بكتب سماحة الشيخ أبي الحسن وقرأت كل كتبه. ما تركت كتابا صدر للشيخ أبي الحسن إلا وقرأته واستوعبته، ومن أول ما صدر عنه في سيرة الإمام الشهيد أحمد بن عرفان الذي قرأت كتابه عنه في بداية أيام الطلب، وتأثرت به، تأثرت بالشخصية وتأثرت بالحركة وتأثرت بالعرض وتأثرت بالأسلوب وهكذا. وإذا هبت ريح الإيمان الذي كان الشيخ أبو الحسن عندما يؤلفه كنت أحضر عنده، وأحيانا كان يستكتبني، يعني يملي علي أيضا بعض فصوله، فكنت أكتب. كما قرأت له روائع إقبال، وكان الشيخ أبو الحسن أسند إلي ترجمة بعض شعر إقبال، فكنت ترجمت له، وقد ذكر هو في روائع إقبال أن هذا الفصل ترجمه سلمان، وهكذا. حتى إن الله تبارك وتعالى وفقني لأن أترجم كتابه عن الإمام السرهندي، ثم أترجم كتابه عن الإمام ولي الله الدهلوي، ثم أترجم كتابه الذي سمي في الأردية دستور حياة، يعني ترجمت هذا الكتاب من العربية إلى الأردية، كما ترجمت مسيرة الحياة، كتابه عن حياته نفسه 3 مجلدات أنا ترجمتها، ثم اشتغل أخي جعفر الحسني بترجمة الأجزاء الباقية وهكذا. فالحمد لله هذه الكتب وغيرها كانت أثرت في وكونت بعض شخصيته العلمية والأدبية. شيخنا الكريم، المشاهدون والذين الآن هم يشاهدونكم يريدون أن يسمعوا منكم أيضا بعض تجاربكم الدراسية، وكذلك يعني يسألون عن منهجكم لمطالعة الكتب. كما ذكرت الآن أنني كنت أركز على كتابات العلماء الكبار في الندوة. قرأت كتب العلامة شبل النعماني، وقرأت كتب العلامة السيد سليمان الندوي، وقرأت كتب العلامة الشيخ عبد الباري الندوي، وقرأت كتب الأستاذ عبد الماجد الدريابادي. لم يكن ندويا ولكنه كان مثل الندويين، وكان صديقا حميما للشيخ عبد الباري ولجدي من أمي الدكتور عبد العلي الحسني رحمة الله عليهم جميعا. فكنت أطالع كتب هؤلاء لأكون فكرتي أولا عن حركة ندوة العلماء، وكذلك عن حركة الإمام أحمد بن عرفان الشهيد، والحركات التحريرية التي قامت في الهند. ركزت العناية على هذه الكتب، ثم بعد ذلك تطورت بي الدراسة لكتب الحديث النبوي الشريف، فقرأت مثلا كتابا عن علوم الحديث، عن تدوين الحديث للعلامة مناظر أحسن الجيلاني، وكتاب الدكتور السباعي السنة ومكانتها في التشريع الإسلامي، وبعض كتابات الأستاذ حبيب الرحمن الأعظمي وأمثال هؤلاء. وكذلك تأثرت جدا بأسلوب الشيخ عبد الفتاح أبي قدة رحمة الله عليهم جميعا، وكنت تلميذا له، وكان يدرسنا كتاب الإمام ابن الصلاح رحمه الله، علوم الحديث لابن الصلاح. فهؤلاء وغيرهم ممن قرأت كتاباتهم، وكان التذوق للمطالعة، بل نستطيع أن نقول النهم غلب علي في تلك الأيام التي كنت فيها في السنة الأولى لكلية الشريعة، فكنت أغيب عن حاجاتي حتى أثناء الغداء وأثناء العشاء وأثناء الفطور أقرأ في الكتاب، لا يفارقني الكتاب، لا سيما الكتب الأدبية. وأنا كذلك اهتممت بقراءة كتب الأستاذ أمين
أحمد أمين، يعني فجر الإسلام، ضحى الإسلام، ظهر الإسلام، وكتابه عن حياتي وهكذا. فعلى كل حال يعني كنت أركز على الكتب الصفوة النخبة. لم أكن أقرأ كل ما هب ودب من الكتب أو كتب القصص الخالية عن الموضوع العلمي. كان تركيزي على الكتب العلمية الحديثية التفسيرية الأصولية الفقهية التاريخية الأدبية. أما أن أقرأ الروايات والقصص مما تسمى نوفلز لم أكن أشتغل بها، يعني لم يكن يميل طبعي إلى مثل هذه الكتب، وذلك لتربية أبي الحسن بصورة خاصة. لأنني التزمت بكتابات الشيخ أبي الحسن وبمجالس الشيخ أبي الحسن وبخطابات الشيخ أبي الحسن، فلا شك أن الأكثر تأثيرا في نفسي من طفولتي هو شخصية الشيخ أبي الحسن. شيخنا الكريم، هناك بعض أمهات الكتب في الحديث الشريف وفي التفسير. من هذه الكتب ما هي الكتب التي أثرت في تكوين شخصيتكم؟ لا شك يعني أن الكتب الحديثية هي الكتب التي تكون العقلية الإسلامية والعلم الشرعي. فكل الكتب الحديث لها تأثير كبير، ولكنني كنت دائما أرى أن رأي الإمام ولي الله الدهلوي في ترتيب الكتب بدءا بكتاب الموطأ وتثنية بكتاب البخاري ومسلم، أرى أن هذا الطريق هو الأفضل. وإن كنا درسنا في دار العلوم التابعة لندوة العلماء رياض الصالحين، ثم مشكاة المصابيح، ثم سنن الترمذي، ثم بعد ذلك صحيح البخاري وصحيح مسلم، ومختارات من سنن أبي داود وسنن النسائي وسنن ابن ماجه والطحاوي. فإذا هذه الكتب تحمل تقريبا نفس المعلومات وأحاديث متقاربة أو متجانسة. فكل كتاب من هذه الكتب له مكانته وله دوره، ولكن لا شك أن الكتابة الدراسية والتدريسية والتكوينية هو من بين هذه الكتب سنن الترمذي. سنن الترمذي تحمل في طياتها الناحية الحديثية والفقهية والإسنادية والتي تتعلق بعلوم الحديث. من هذه النواحي كلها يقدم سنن الترمذي عندنا في دار العلوم التابعة لندوة العلماء في التدريس ليتفقه الطالب. فالترمذي يعتني بالفقه أيضا مع الحديث ومع الكلام عن الرجال والأسانيد. ومن هذه الناحية نستطيع أن نقول إن سنن الترمذي كانت مؤثرة أكثر من الكتب الأخرى. وفي نفس الوقت تأثرت بالإمام البخاري رحمه الله في استنباطاته وفي الفقه الموجود في تراجمه وما كتب عن هذه التراجم، لا سيما كتاب شيخنا الشيخ محمد زكريا رحمه الله في تراجم أبواب البخاري. فكنت أستمتع بهذه النكات والنقاط والنوادر التي كان يتحدث عنها المحدثون، وكانوا يذكرون مختلف الجهات للاستنباط وللتفقه في المسائل الفقهية. فيعني نستطيع أن نقول في مثل هذه العجالة بأن هذه الكتب وهذا الترتيب كان هو الأنسب والأقرب إلى نفسي من حيث الدراسة ومن حيث العناية. شيخنا الكريم، هناك بعض الأسئلة من قبل الطلاب الدارسين في المدارس الإسلامية. طالب عبد العظيم الأعظمي الدارس في دار العلوم دوبن يسأل:
في هذه الأيام الإقفال التام انقطعت سلسلة الدراسات في المدارس وحصرنا في بيوتنا، فما توجيهات فضيلتكم لنا طلاب العلم للانشغال بنشاطات علمية والاتصال بالدراسات؟ الطلاب أينما كانوا وأينما حلوا وأينما نزلوا هم طلاب، لابد أن يعرفوا أنهم طلاب العلم وأنهم منهومون بالعلم الإسلامي، بعلم التفسير والحديث والفقه. لابد أن يدركوا أن شخصيتهم هي شخصية الطلاب، أو إذا كان الواحد فهو أن يدرك نفسه أنه طالب، والطالب لا بد أن يكون رحما نهيما حريصا راغبا، لا يصبر على ترك الكتاب وعلى ترك الاستماع إلى المتحدث، لا بد أن يلازم ذلك. فإذا انقطع مثلا عن الفصل الدراسي، إذا انقطع عن المطالعة العادية، ينبغي أن يختار ما يهمه أكثر وما يريد أن يتخصص فيه، أن يختار ذلك الموضوع والكتب المتخصصة فيه. ففي هذه الأيام حيث الحجر الصحي لفيروس كورونا، وحيث انحبس الناس في البيوت، فهي فرصة متاحة طيبة، لا بد أن يستمتع الطلاب بهذه الفرصة التي أعطيت لهم، بحيث أصبحوا الآن في حالة الاعتكاف العلمي، فينبغي أن يستفيدوا في هذه الفترة من الزمن من الكتب التي يريدون أن يتخصصوا فيها، والتي كانوا يرغبون في قراءتها ولم تحصل لهم الفرصة المناسبة لقراءتها. فالآن ينبغي أن يستغلوا هذه الأيام والليالي لقراءة الكتب الممتعة والكتب المفيدة والكتب العلمية والكتب التي يريدون التخصص فيها. فهذه الفرصة هي فرصة ثمينة غالية، لابد أن تقدر ولابد أن تعرف قيمتها، وهي قيمة كبيرة جدا. فإذا كان الله تبارك وتعالى جاء بالبلايا والمصائب لأناس، فإن الله عز وجل يجعلها فوائد وخيرا لأناس آخرين. فلأجل ذلك الذي لم يصب والحمد لله بأي مرض ولم يصب بأي مصيبة أو مشكلة، ينبغي أن يحمد الله عز وجل على أنه أتاح له هذه الفرصة وهذا الاعتكاف وهذا الانقطاع والتبتل العلمي. فهذا التبتل العلمي ينبغي أن يستعمل فيما يستعمله العباد الزهاد في القيام، قيام الليالي وفي الصلوات وفي التلاوات وفي الأذكار. فلا تترك هذه الأشياء أيضا، ولكن لا بد أن يعكف على العلم بصورة خاصة في هذه الأيام، وأن يكون ذلك في خلوة حتى في البيت. لا ينبغي أن يكون في شغل مع الناس وفي حديث مع الناس، ينبغي أن يخلو الإنسان بنفسه في ناحية من البيت حتى يكون هو مع نفسه ومع الله. هكذا إذا تعود على الاستفادة وعلى الدراسة، فإن شاء الله تكون هذه الفرصة حلوة وتأتي بفوائد كبيرة. شيخنا، هناك سؤال من قبل أستاذ دار العلوم ذوبند الأستاذ سجاد حسين القاسمي. أستاذ، هذا سؤال قد قمتم بالإجابة عنه، لأجل ذلك نحن ننتقل إلى سؤال آخر، هو سؤال من قبل الطالب في مدرسة عين المعارف سعد المليباري. يسأل: عند التخرج في المدرسة الدينية نصاب بالحيرة الشديدة والبلبلة الفكرية في اتخاذ قرار لمجال العمل، فما إرشادكم لنا في مثل هذا الموقف؟ الحقيقة أنه لا يصاب أي طالب جاد مجد بأي حيرة عند التخرج. هذا ما يصاب به طالب كان مثل من يسرح في الطرقات أو الأزقة، ولم يستطع أن يركز ذهنه وعقله وفكره على شيء يريد الكمال فيه والتخصص فيه. هذا يدعو لأجل ذلك كل طالب أن يركز العناية من أولى أيام الطلب، أن يركز العناية على هدفه،
على غاية ماذا يريد من وراء هذا العلم، من وراء هذه المدرسة مثلا، من وراء الدراسة على الأساتذة الفلانيين. لا بد أن يعين الهدف والغاية من أول يوم. وهذا نستطيع أن نمثله بأنك عندما تدخل في الصلاة تنوي الصلاة، الفجر أو الظهر أو النافلة أو الفريضة أو الواجب، كل ذلك لابد من تعيينه قبل أن تدخل في حرم الصلاة. وهكذا هذه الأيام أيام الصيام، فأنت لا يمكن أن تدخل الصوم إلا بالنية، والنية هي التي تعين الغاية وتعين الهدف. كذلك الحاج لا يذهب لهذا السفر الطويل والمشاق الظاهرة والباطنة إلا بتعيين الهدف. كذلك العلم الشرعي لا بد أن يعين هدفه، والله تبارك وتعالى تكفل ببيان هذا الهدف بقوله تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليه لعلهم يحذرون. فإنذار القوم يتحقق بالتعليم والتربية والإصلاح والدعوة والتبليغ والتأليف والتصنيف إلى آخر ما هنالك من الأعمال التي تنفع الفرد والمجتمع. هذا ما يطالب به كل طالب. أما أن يعين نوعا من الأقسام العلمية أو التخصصات العلمية فلا بأس، يعني بعدما يتخرج في الثانوية لابد أن يعين الكلية، والتعيين الكلية تعين الهدف من الدراسة الخاصة. فإذا أنت بعد الثانوية اخترت كلية الشريعة فأنت تكون عالما شرعيا، اخترت كلية اللغة العربية فأنت تكون أديبا وصحفيا وكاتبا عربيا، اخترت مثلا كلية التجارة أو كلية الإدارة أو كلية السياسة. وينبغي في هذا الوقت لابد أن ننبه إلى أنه ينبغي أن تكون الثانويات عامة، وأن يتخرج الطلاب من الثانويات فيدخلوا في كليات علمية مختلفة، فلو فعلوا ذلك لم يصابوا بأي حيرة. شيخنا الكريم، هناك سؤال من قبل الأستاذ طارق الأيوبي من مدينة علي كراه، وهو مدير المدرسة العلوم الإسلامية، يسأل: لماذا لا تنجب المدارس الإسلامية هذه الأيام الشخصيات العلمية؟ السبب وراء ذلك أن التخصص قليل في أساتذة المدارس، وأنهم لا يجدون فرصة مناسبة لأن يعكفوا على نوع من العلم مدة ما من الزمن مخلصين لذلك العلم ويفنون أنفسهم وأوقاتهم في تحصيل ذلك العلم ليتمكنوا من امتلاك ناصيته بحيث يكونوا مراجع في ذلك العلم. هذا هو ما يلمس من النقص والتقصير في عامة المدارس، ولقد كانوا فيما مضى يتمكنون من العلوم ويتخصصون فيها فكانوا ينفعون أكثر وكانوا مراجع في الحقيقة. ولكن فيما بعد كثرت المشاغل وتوزعت النفس وأصبح الذهن كذلك مخترقا بالأشياء الكثيرة. يعني نعيش عصرا ماديا، وهذا العصر المادي زادت عليه المشاكل بهذا العصر الإلكتروني، وبأن كل إنسان يحمل الجوال ويستورد المعلومات عن طريق الجوال أو الكمبيوتر، فاشتغال الناس بكل ذلك ضيع عليهم الأوقات الكثيرة والتركيز الذهني والاعتكاف العلمي، فنقص أو عدم التخصص العلمي في المدارس بصورة عامة. والإدارات والمسؤولون في هذه المدارس أيضا ينقصهم الاختصاص وينقصهم العناية بالتخصصات، فالمشكلة من فوق من الرأس إلى القدم، وهي ظاهرة واضحة لا تحتاج إلى أدلة. شيخنا الكريم، هناك سؤال أخير من قبل الأخ سيف الله الندبي، وهو يشاهدكم على البث الحي، يسأل أن هذا العصر الجديد عصر الإلحاد عن الإسلام،
الذي تكبر دائرته كل يوم. كيف يعني يمكننا أن نواجه هذا الإلحاد، وما هي الكتب التي تتحدث عن هذا الإلحاد؟ الإلحاد الذي زرعته الحركات الإلحادية الاشتراكية والشيوعية والوجودية والليبرالية وحتى العلمانية والجمهورية وغير ذلك، الإلحاد إنما جرى تياره من مختلف الحركات السياسية والاقتصادية والأدبية. ولا شك أن من يريد مجابهة هذا الإلحاد لا بد أن يعرف منابعه، ولا بد أن يعرف مكامنه، ولا بد أن يعرف وسائله، ولا بد أن يعرف أعمدته وأدلته. لا بد من الاطلاع أولا، مثلما كان الإمام الغزالي رحمه الله اطلع على الباطنية ففضحهم، واطلع على الفلاسفة والفلسفة ففضحهم، واطلع ابن تيمية على الثقافة المنطقية في عصره ففضحها وفضح المناطق. واطلع في عصرنا الأخير الأستاذ عبد الباري الندوي رحمه الله على الفلسفة الحديثة وعلى العلوم الحديثة التي تسمى الساينس، فدخل في أعماقها، ثم بعد ذلك استخرج من داخلها ما استطاع به أن يهدم أبراجها وقصورها. فهكذا ينبغي هؤلاء أسوات وغيرهم كثيرون، لا بد أن نكون نحتذي حذوهم ونقتدي بأثرهم ونأخذ طريقتهم ومنهجهم، حتى نتعمق أولا في ما ظهرت من حركات ثورية وحركات إلحادية، فندخل في أعماقها، ثم من داخلها نأخذ أسباب هدمها والتفجير عليها. وقد كتب مفكرون إسلاميون كثر حول الاشتراكية، حول الشيوعية، حول الليبرالية، حول العلمانية، وأصابوا ونجحوا وأثروا الحادية. وعلى سبيل المثال ينبغي أن يستفيدوا من الإمام حسن البنا، من سيد قطب، من محمد قطب، من الأستاذ المودودي، من الشيخ أبي الحسن الندوي، ومن الأستاذ سعيد أحمد الأكبرابادي، ومن أمثال هؤلاء ممن يعرفون الماضي ويعرفون الحاضر ويجمعون بين الثقافة القديمة والثقافة الجديدة ويعرفون مشكلات العصر. القرضاوي حفظه الله تعالى ينبغي أن يستفاد من كتبهم، كما ينبغي لمقاومة الإلحاد العكوف على القرآن الكريم. فلو كان الإنسان يقرأ القرآن بالتدبر ويستلهم القرآن يستطيع أن يقاوم أي فتنة وأي فلسفة وأي إلحاد، يستطيع أن يجد في نفسه قوة ناهضة قوية لا يستطيع أن تقوم أمامها أي قوة من القوى الأخرى. نشكركم شيخنا، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم على إتاحتنا هذه الفرصة الطيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.